شتي هذا يهبط لكم النيف، وغيهبط لكم النيف يا الشواكر. هذا غيهبط لكم النيف. هذا سميتو فوزي القجع. القجع هو باش غدوزو هاد العواشر. والحمد لله مع ليلة 27 تبطل السحر وربحنا كاس افريقيا. ما جاتش بالقدم، mais جات بالقلم. هادشي اللي كاين. يعني بعد سكوت عميق من القجع، هو عارف اش كيدير، خدام عليها، وجا الخبر ان شاء الله والحمد لله في العواشر. ومن بعد ليلة القدر فرحة عارمة. وامتى؟ النهار 17 في مارس. نهار 17 في مارس اشنو كان غيكون فيه؟ كان غتبدا فيه بطولات، يعني كاس افريقيا للفتيات. يعني وفين تنظم؟ تنظم فين؟ في المغرب. والقجع قال لهم ما بغيتش داك الكاس يتنظم هنا، ديوه لهي. صافي تلغى داك الكاس. دابا باقي ما عارفينش فين غيدار وامتى غيدار، يعني ممكن يدار في شهر 7. وجاو النهار اللي كان غيتلعب فيه كاس افريقيا ديال النساء، علنوا فيه المغرب بطلا لافريقيا. دابا السنغال مسح لي ديك النجمة وخلي وحده، وراها نحطوها على التوني ديالنا جوج نجمات. ونزيدكم دابا بغيت غير نعرف دوك الميداليات اللي خداو اللعابه واش يرجعوهم. ارى ليا هادي، سير ديها لابراهيم دياز. انت كتلعب مع حكيمي عطيها لحكيمي، انت كتلعب مع هذا عطيها لهذا، انت كتلعب مع اخو ماش، يعني كل لاعب سينغالي كيلعب مع شي مغربي حط ديك الميداليه وعطيها لصاحبك، ولا كيفاش؟ دابا هاد كاس افريقيا واش غتجي في شي سنيديقه ما شفناها ما والو تتحط؟ واش الاتحاد الافريقي اللي غيتكلف بداك الشيء، يعني غيمشي يجيبها من السنغال ويجيبها للمغرب بلا ما نشوفوه ما والو؟ الميداليات كيفاش غيتعاملوا؟ واش غادي يجمعوا دوك الميداليات ديال المغرب يديوهم للسنغال ك deuxième ويجيبوا الميداليات ديال هادوك اللي première ويعطيوهم لينا، يعني كاينه ذهبية وسميتو، ولا كيفاش غيديروا هادشي؟ ولا غيخليو المغرب تتلعب شي match amical ولا سميتو عادي يقدموا لهم فيه داك الكاس ويحتفلوا به. المهم الكاس راجع. ولكن هاد الكاس هذا خلانا نفكروا في افكار وحدين اخرين. من بعد ما خرجوا المغاربة احتفلوا، يعني مورا التراويح خرجوا احتفلوا، احتفلت مراكش، طنجه، عين دياب، ها الرباط ما عرفت واش احتفلوا ولا ما احتفلوش، يعني المغاربة احتفلوا. ولكن شي احتفاليات ديال الجيران على من احتفلتوا؟ احتفلتوا ضد المغرب، صدقتوا محتفلين مع المغرب. والله اذا زينة هادي، كي غديروا هذيك الاحتفالية اللي احتفلتوا تبيعوها. ولكن الواعره هي الا هزوا الرباح ديال كاس افريقيا ويحسبوه لينا في التنقيط ديال الفيفا، فين غنوليو؟ غنوليو السادسين في العالم. اذا جا الله حسبوا لنا داك التنقيط غنوليو السادسين في العالم. السنغال غترجع لبلاصتها، يعني تقدر ترجع 18 عاوتاني في العالم من بعد ما جات ولا 12، يعني راه كاين ما يتقال تما. المهم غنمشيو نلعبو كاس العالم ان شاء الله وحنا ابطال افريقيا. يلا اخويا حكيمي هو كاس اخر تزاد ليك. السي ابراهيم عفا الله عما سلف. المهم كاس راه تجينا داكشي كيوقع. والكراكي شكرا على كل شيء، ماشي حيت رجع هاد الكاس، وانما صراحة كنشكرك. انا ما هضرتش على داك الفيديو، يعني ما درت حتى شي فيديو على خروج ديال الكراكي، حيت صراحة يعني كنت حاير، يعني والله ما عرفت شنو غنقول. كراكي عنده واحد الكرينتا بشكل، عنده واحد التمغربيت في الدم، يعني شفنا معاه بزاف ديال الامور، يعني بدل الفكر ووصل المغرب من واحد الترتيب لواحد الترتيب، وصلنا لل demi-finale وبزاف ديال الامور، يعني شفنا معاه بزاف ديال الامور. يعني البقاء ديالو صراحة هو مزيان وفي نفس الوقت ما مزيانش، يعني مع خسارة ديال داك ال finale وداك الشيء، يعني غتبغي تبدل الدماء للمنتخب ويولي واحد l'énergie واحد اخر، المهم افكار وحدين اخرين. ولكن المجيء ديال الوهبي ما نقدروش يعني نعلقوا معاه واحد الامال اللي هو كبير، وما نقولوش زعما غادي نحققوا معاه واحد اكثر من داكشي اللي حقنا مع الكراكي في كاس العالم، يعني نحلموا في هاد كاس العالم اكثر من سميتو. صراحة هي صعيبة ولكن ممكن تكون. غير هي دابا باش غتكون صعيبة شي شوية، حيت مدرب جديد، افكار جديدة مع لعابه جديد يدمجهم مع اللي كانوا. ولكن ماشي هذاك هو المشكل الاكبر. المشكل الكبير فين كاين؟ كاين في المنتخبات كاملين دابا ما بقاوش يعني ماشي غادا يحترموا المغرب، لا، غيوليو يخافوا من المغرب. وإلا خافوا منك المنتخبات اشنو كيعنيو؟ كيجيو يلعبوا معاك قاصحين. وشفتوا كاس افريقيا كيفاش دوزناه، يعني ما كاينش، يعني المنتخب كما بغى يكون كيجي يلعب معاك الموت. وداكشي اللي غيوقع لك حتى في كاس العالم. يعني كاس العالم ديال 22 كانوا كيحقروك، يعني جات كرواتيا حقراتك، زادت كندا، فهمتي؟ يعني كيحقروك، كيقولوا هادو ساهلين. جات بلجيكا، فهمتي؟ كيقولوا ساهلين، mais كتدخل فيهم. جات البرتغال، جات الصبليون، داكشي يا سلام. mais ملي وصلنا عند فرنسا، فرنسا كان الدراري بزاف معطوبين وعندنا بزاف ديال الامور وعياو وشي امور في التحكيم وداكشي. المهم سالا داكشي، هذا هو اللي وقع. ملي مجينا للترتيب، الترتيب الدراري صافي ما بحال فهمتي، يعني ما تقبلوش الخسارة ديال ال demi-finale. داكشي علاش الترتيب حتى هي خسروها، هادشي اللي كاين. ولكن كما قلت لكم دابا المنتخبات غيوليو يوجدوا لنا ديال بصح. داكشي علاش خصنا نمشيو وحنا عارفين شنو كيتسنانا. ومبروك عندنا هاد الكاس، صراحة غتزاد لنا نجمه. والكراكي كنقول لك شكرا، ماشي غير على هاد الكاس ولكن على كلشي. والدراري يعني نساو داكشي اللي فات، فكروا افكار وحدين اخرين. يعني نتمناو خير. وراه شفتوا البونو صراحة، يعني ملي تفرجت في البودكاست ديالو قال بزاف ديال الامور، mais ما دوش على كاس افريقيا. يعني كانوا شاكين واقيلا في هادشي اللي وقع دابا، ولا كاين شي محتوى جديد غيديروه بكاس افريقيا ما بغاش يدوي عليه دابا. والدراري اصلا ما باغينش يدوي على كاس افريقيا حيت صراحة تصدموا من داكشي اللي وقع. داكشي علاش ما دووش عليه بزاف ديال الدراري. mais دابا غادي غنشوفوا خرجات اخرين. يعني الجامعة اللي كانت ساكته شحال هادي، القجاع وبزاف ديال الامور، وحتى اللعابه غادي يخرجوا غيهضروا. والاخرين راه بداو كيبكيو، قال لي حنا الابطال الحقيقيين السنغال، يعني بداو كيبكيو. خاصهم غير دير سير لهيه وبكي، ولا نجمعوا مع التصويره ديال ديك يا الصحة ويا صحة. هذه هي اللي خاصها التصويره اللي حاطين دابا. المهم مبروك علينا، وهادشي اللي بغينا، نتمناو خير. يعني الكاس افريقيا الجاي ان شاء الله نكونوا ان شاء الله نجيبوا الثالثة، نجيبوا الثالثة ان شاء الله، وغيشوفوا الاحتفالية. صراحة ما كرهناش نشوفوهم محتفلين في ال terrain، mais ما كتبش. المهم الكاس جبناه، وهادشي اللي كاين. السلام.